الله يهلكهم، الله يشويهم، الله يدمرهم ان شاء الله كيف ما دمروها، دمروها ودمروني انا معاها. انا راني محطمه ومدمره اكثر منها. علاش؟ على خاطر انا في الوقت هذاك مانيش بحذاها، راني ميسالش، راني بركت عليها وراني كليتو انا الضرب. بالحق خلي يجي الضرب فيا انا، خلي تجي الشتيمة فيا انا، خلي يقتلونيش، المفيد راني حميتها تحتي. بالحق ما تتصورش قداش حاسه بالذنب، حاسه بذنب كبير. الله غالب. هذايا يعني في الدار وماكش باش تكون مرافقتها، خاطر تبارك الله في ال lycée تقرا. ريقله تمشي في وقتها. اذا باش تقعد ساعة مع البنات تقول لي رانا في البيتزاريه اللي تحتك. بنتي مرمية في القاعه، كان شفت في الفيديو فما شكون دعثر فيها وفحجها. يعني انسان انت قطوسه كي تراها في الشارع مطيشه تحفظها وتحطها بعيد باش ما تعفس، تكملش تعفسها الكراهب. انا بنتي عفستها ساقين الكل، يغزروا لها كيفاش قاعدة تتصور. ومن بعد ولات تتصور توصلني من des comptes anonymes ونانانا وهاو تاخذ لها حقها وهاو شنو وهاو شنو. اما في الوقت هذاك ما فما حتى حد حز عليها. تصور انت بنتي تصارع فيهم داخت، راهي المرة الاولى غابت على الوعي carrément. جاي ولد عمها يعطيه الصحة، ولد عمها عيطولو يجري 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 يا بالحسن، راهو ريتاج قتلوها بالضرب. جاي يجري هو ولد حومته، فهمت؟ جاي حزها المشكلة وكل شيء، وكي شافوه خافوا. الطفلة فاقت، بنتي فيقوها دوبليش هكا شوية تصيح وتعيط تقول لهم ما نعرفش الدار. يقولوا لها ويني داركم؟ تقول لهم ما نعرفش الدار، ما نعرفهاش، ما ندريش. شادة راسها وتقول اي، تعيط تعيش بيني لابسه هكا، وينو شعري؟ هو شعرها كان طويل. نلبسوا في حوايجنا، جاتني تجري قالت لي اجا شوف كيفاش هبطوا عليا. تصدمت انا كي ريت الفيديو باللي وصفولي ما تخيلتش، بالحق ما تخيلتش. كي شفت الفيديو مش النار شعلت، صدقني باللي باش نقول لك نار، باللي باش نقول لك قلت يا ربي يا ليتني انا جيت في بلاصتها، ويا ليتني كليتو انا الضرب، يا ليتني خرجت، يا ليتني حسيت، شبيني ما حسيتش، شبيني مش هكا، خاطر ما جابتليش مشاكل قبل الحقيقه، فهمت؟ حتى كي تحكي لي تجيني لاباس عليها، ما جاتنيش. تبكي انت توا؟ علاش تبكي؟ خاطر مش شويه، خاطرها هي انسانه au fond مظلومه. ما نحكيش على ظروفها ريتاج وما نحكي على حتى شيء، اما هي انسانه déjà مظلومة وزادوا سلطوا عليها العنف بالطريقة هذيك، تمنيكوا عليها، هبطوا عليها فيديوهات قاسية، هاوش عملنا لك، يكبتروا لها في وجهها، يكبروا لها فيه وهو خشمها بالدم، يسبوا فيها بألفاظ خايبة، هو خشم البرد، يعني عاملين عليها طاولة وأربعة كراسي. أنا ما نعرفش كان شفت أنت الحاجات اللي مهبطينهم وإلا لا، راهو شيء catastrophique. من بعد نوريك في التليفون، أنا كل شيء مكبترته. راهو كي نقول لك وحلين عليها live، أنا مشينا ضربناك وما عندك ما تعمل وباش تشكي، وانا حاشاك وسامحني في كلمة ويسامحوني اللي باش يسمعوا الكل، ندخل للحبس، نعديش باش نعدي ونخرج، نعاود نفعل لك كذا من كذاك ونعطيك تريحه ونعاود ندخل ونعاود نخرج، ما يسالش. انا شعملت؟ علاش؟ خربي لحمه في الحبس. يعني هذيا انسانه وصلت بها الدناءة تحكي هكا، الأربعة راهم حلينه، وصلت بها الدنيئة تحكي هكا، يعني هي لا خايفة لا من قانون لا من قضاء، ما عندهاش limite، ما عندهاش حد، ما عندهاش حتى حد يحكم فيها. وصلت تعديت على بنتي بالطريقة هذيك، بالطريقة الوحشية هذيك. تعرفت به البنات هذوما على طريق ex هذيا، حبوا يدخلوها في domaine ça va pas كيف ما دخلوا ex، فهمت؟ ولات ميساجات بيناتهم، هاو مانيش شنو مخدرات، مخل بالحياء. مخل بالحياء، voilà، ما حاجات مخله بالحياء، فهمت؟ ريتاج جبدت روحها الحقيقه، قالت لي مانيش متاع الشيء هذايا، وكل واحد ربي معاه، اللي عنده حاجة باش يعملها، كيف ما نقولوا نحن اللي عنده شهوة يديرها في عشاه. شدوها عليها نقطة كحلة ex هذيا. حاولت يعني ريتاج تبعدها، تقولها فك عليك، اختاك وكل شيء. فاقوا بها البنات هذوما، تجبد فيها ليها، صارت العداوة من وقتها. يعني ريتاج اللي تضربت déjà قضيه، وسط القضية، وسط قضية ريتاج فما قضية اخرى اللي هما يحثوا فيها على فعل الفاحشة بلغه اوضح، فهمت؟ هذايا هو اللي صار، وهذايا هو اللي خلاهم يتشمتوا فيها. وراو عندي des vocaux من قبل ويعملوا لها في des vidéos en flou، ليه عملوا لها des vidéos en flou، وعندي انا الفيديو réel والفيديو en flou. يعني فما بنيه مسكينه، entre parenthèses، خليني نحل عينين الناس الكل، استدرجوها، تصور يلقنوا فيها شنو تعمل وهي تعمل، هما يصوروا فيها. صدقني تنوريهولك entre nous بعد الفيديو، يعني شيء يوجع القلب عليك. الطفلة طفله مسكينه، صدقني شيء يوجع القلب. انا كي غزرت هكاكا راهو عايشه في cauchemar، عايشه في حاله نفسية مريعه، وليت خايفه. خايفه، خايفة في داري. إيه، ما خايفه. يعني شباب في عمر الزهور هكاك يستدرجوا فيهم. جاتني فايقه وما مشيتش. لو ما جاتش فايقه ولو غسلوا لها مخها هما اكثر من هكاكا وهزوها، شنو اللي كان يصير؟ تي ماو يجي يعملوا باش يعملوا فيهم، في الاخر يقتلوها ويطيشوها في بير ولا à savoir وين، فهمت؟ يعني من العنف المسلط هذاك اللي شفناه، قمة الشماتة، قمة العنف، قمة الضرب اللي قاعدين نشوفوا فيهم في الفيديوهات، تطلع الحكاية حكاية أخرى يعني ومتاهات أخرى، ويحبوا يدخلوا لك بنتك في domaine ات أخرين، domaine البغاء السري هذايا، ودخلوا حتى قبلها بنات واستدرجوهم وبرشا، يعني عصابة كاملة منظمة. عصابة. واللي ما يمشيش معاهم يوليوا يعتديوا عليه بالعنف. عندهم المصور وعندهم اللي يضرب يطيح والاخرين يكملوا المهمه. وش يعملوا من بعد؟ باش يعملوا جو هكايا ويتفرهدوا والكل، يشدوا العبد هذاك يقشتلوه وتهبط، يعني non plus ضربتها زاد هبطت. وش قولكم؟ ويسالوا فيها، يعني عاملين groupe شكون ريتاج. عسلامة. عسلامة. لاباس؟ الحمد لله. شنو احوالك؟ والله لاباس لاباس، الحمد لله. احنا اليوم جينا سيدي حسين سيجومي للعائلة اللي صار عليها العنف والاعتداء، ريتاج هذه بنتكم، بنتك انت. نحكيو على الحادثة هذه كيفاش صارت وين. اليوم ولينا نحكيو على اعتداء بالعنف امام مرأى الجميع، امام الناس الكل، قدام ال lycée، قدام معهد، ومن طرف شكون؟ من طرف بنات زاده. كيف ما عادش نحكيو على العنف اليوم من طرف اولاد ولا ذكور، ولا نحكينا العنف مسلط على اناث من طرف اناث. اي هذاك هو، effectivement هذاك هو اللي صار، عنف تسلط على بنتي بطريقة يعني وحشية برشا، بطريقه. نرجعوا للحادثه مدام بالتفاصيل. اي تفاصيل. الحادثة صارت بين 11 نص نهار الماضي، 3:30 ل4، هذايا هو اللي صار نهار الاثنين. نهار الاثنين ريتاج بطبيعتها تقرا 8، سيبت 10 جاتني قعدت ساعتين هوني، فترة ركحت امورها، رجلت شعرها كالبنيات الكل، بستني وخرجت. انا راهو ال lycée على فكرة كان ريت راهو بحذا داري، ريت كي تضرب ال sonnette نسمعها، فهمت؟ Donc خرجت تقرا على روحها، نعرف وقتها وقتاش تروح. اذا كان بطات عليا نصف ساعة راهي تعديت للبيتزاريه اللي بجنبي باش تاخذ بيتزا، فهمت؟ هذايا هو. قاعدة في الدار كيف ما تعرف كي اي مراة تونسيه، اللي هي بميمتي، اللي هي بداري، اللي هي باموري، ونركح في دنيتي. ما رعني الا يجيني تليفون من عند صاحبتها، مش لازم نذكر اسمها، تتا من غير ما تتفجع، راهو بنيت شدوا ريتاج ضربوها، راهي خرجت من الموت، من غير ما تتفجع انا باش نجيبوها لك، فهمت؟ قلت لها فيسع جيبها لي. بالحق وليت نرعش بكل ما حبيت نرجع. صدمة déjà، الخبر في حد ذاته صدمه. انا نحكي معاها وتقول شكون يضرب فيا بالكفوف، بالحق مانيش مصدقه، عبارة في عالم اخر، فهمت؟ قلت لها فيسع جيبها لي، راهي ماك تعرف، يعرفوا الناس الكل اللي امي يعني ما تنجمش تقعد وحدها، الله غالب اسباب صحيه، فهمت؟ جابوها لي الحقيقه، طلت عليا من غاديكا وجيت كرهبت الحاكم الدور، مشيت لهم بنتي بالذكاء نتاعها، مشيت لهم قالت لهم راني نحب نقدم شكايه. مشيت الحقيقة خذاو عليها اقوال مبدئيه، خاطر مازلت ما طلعتش بطاقة تعريف، عندها juste مضمون، فهمت؟ خذاو عليها اقوال مبدئيه، جيت لهنا تفقدتها شفتها. حالة ريتاج كيفاش جيتك؟ كيفاش معنفه، عندها اثر عنف، كيفاش حالتها النفسية؟ عينيها من هنا كلها زرقاء، وعرفت بالوقت ما تعطيكش من بعد سخونة بعد، ومن بعد بديت تزرق. الطفلة تمشي على جنب، انت تمسها وهي تقول لك اي، انت تمسها وهي تقول لك اي. انا ما نكذبش عليك، فليتها فليان، راسها الكل وعندي تصاور وعندي الدنيا الكل، راسها الكل جروح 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 جروح، هكا تقولش عليك مشلطته، فهمت؟ ما نعرفش دم محصور. عندها كعبوره كبيرة لهنا وزادت كبرت اليوم زادت كبرت برشا. يديها من هنا الكلها زرقاء، من هنا حشيك حزامها الكل ازرق، ساقيها. شفنا الفيديو، شفنا قمة العنف المسلط على ريتاج وقت اللي يضربوا فيها، وهما يوثقوا déjà في الفيديو وخرج يدور يعني على لها. وحده. ما يقول لك التحقيق والابحاث تجيب، كيف ما القانون يبحث ويجيب. انا كأم زاد راني ما قعدتش ساكته، خرجت وسالت وشفت. انا يعني كي شفت يضربوا فيها بالطريقة هذيك ريتاج، تمنيت لو انا معاها، تمنيت لو خذيت، ما يسالش راني كليت انا في بلاصتها ضرب. راني مصدومة في حاجة بركه، الطفلة دايخه carrément. انت ما كريتو الفيديو، لو جات انسانه فايقه وموا راهي couverte، راهي طفله دايخه وراسها هكا يمشي ويجي، هذيك اللي اغمي عليها يعني دايخ. الضربة الاولى قالت لي من الضربة الاولى، تعيط لي هوداتي، هي قالت لي هوداتي راني من الضربة الاولى، راني من الضربة الاولى ما فقت بحتى شيء. هي جاتها من تالي، ما فهمتش انا القوة اللي فيها ما شاء الله، تجري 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 وعملت لها بالمرفق هكا وبونيا، عرفتها متاع الموت، متاع انسان ما شاء الله متمكن، فهمت؟ ضربتها professionnel، طاحت وقعدوا يتبادلوا عليها الأربعة، فهمت؟ هي قامت بالواجب الأولاني هذيا السيدة، الله يهلكها بالحق، الله يهلكها كيف ما شويتني، إن شاء الله ربي يشويها. شويتني شويتني شويتني، كويتني من داخل، راني مانيش مستوعبة بالحق، مانيش مستوعبة اللي قاعد يصير، مانيش مستوعبة أصلا اللي أنا توا قاعدة نحكي معاك ولا اللي حكيت البارح، ماني مستوعبة حتى شيء. صدقني ليلي نهار، نهاري ليل، ما بارد على كل شيء. راني اللي بكيته واللي ليل، ريت الليل cauchemar ات تجيني، cauchemar ات نشوف فيها كيفاش في الفيديو هكاكا. راه من يوم غدوه الصباح قلت لها انا باش نحط حد للمهزله هذه، خاطر هي راهو مش اول مرة يتعداو عليها، ونمشي نحكي انا. ديما يجي ولا عصابة هذية ولا هما déjà الفتيات هذوما ما همش يقراو في ال lycée؟ ما همش يقراو في ال lycée. المنطقه، بنات سيدي حسين سيجومي. بنات سيدي حسين سيجومي، مش اول مرة يتعداو، لا على بنتي انا، لا على غيرها، لا على X، لا على Y، غير انا حليت الباب للناس الاخرى، فهمت؟ يعني فما قبل ريتاج بنتك اعتداو على يعني فتيات اخرين في نفس ال lycée، نفس المعهد. معاهد الكل يمشيو. برشا بلايص. في برشا بلايص يمشيو partout. انت collège مساكن صغار يتقراو غاديكا، انت لابسه سبدري باهي نحيهولك، لابسه مريول باهي نحيهولك. غاية braquage يعني. قل اكيكا، مش braquage. ميلا خلينا نفهموا شنو، علاش اعتداو على ريتاج والا على الفتيات الاخرى؟ نقول لك de A jusqu'à Z، مني باش نخبي حتى شيء، باش نحكي كل شيء. باش نفهموا الحكايه، بونتوات يعرفوها ليه، شنو هو الحكايه؟ تو نقول لك هو السبب. قلت لك ريت بنتي في الحالة هذيك في الفيديو من يوم غدوه. bon ركحت بنتي توا، قلت لها ماك مشيت قدمت شكاية مبدئيه، احنا غدوه نمشي وناخذوا لك حقك. الحقيقة ما نكذبش عليك، انا راني شعلت شعلت هبلت، حبيت بالحق باش نهبط وقلت خليني نهبط لمستواهم، فهمت؟ استعوذت من الشيطان. يوم غدوه مشينا على اساس باش نمشيو نشكي، نلبسوا في حوايجنا، جاتني تجري قالت لي اجا شوف كيفاش هبطوا عليا. تصدمت انا كي ريت الفيديو باللي وصفوا لي، ما تخيلتش بالحق، ما تخيلتش. كي شفت الفيديو مش نار شعلت، صدقني باللي باش نقول لك نار، باللي باش نقول لك قلت يا ربي يا ليتني انا جيت في بلاصتها، ويا ليتني كليتو انا الضرب، يا ليتني خرجت، يا ليتني حسيت، شبيني ما حسيتش، شبيني مش هكا، خاطر ما جابتليش مشاكل قبل الحقيقه، فهمت؟ حتى كي تحكي لي تجيني لاباس عليها، ما جاتنيش. تبكي انت توا؟ علاش تبكي؟ خاطر مش شويه، خاطرها هي انسانه au fond مظلومه. ما نحكيش على ظروفها ريتاج وما نحكي على حتى شيء، اما هي انسانه déjà مظلومة وزادوا سلطوا عليها العنف بالطريقة هذيك، تمنيكوا عليها، هبطوا عليها فيديوهات قاسية، هاوش عملنا لك، يكبتروا لها في وجهها، يكبروا لها فيه وهو خشمها بالدم، يسبوا فيها بألفاظ خايبة، هو خشم البرد، يعني عاملين عليها طاولة وأربعة كراسي. أنا ما نعرفش كان شفت أنت الحاجات اللي مهبطينهم وإلا لا، راهو شيء catastrophique. من بعد نوريك في التليفون، أنا كل شيء مكبترته. راهو كي نقول لك وحلينا عليها live، أنا مشينا ضربناك وما عندك ما تعمل وباش تشكي، وانا حاشاك وسامحني في كلمة ويسامحوني اللي باش يسمعوا الكل، ندخل للحبس، نعديش باش نعدي ونخرج، نعاود نفعل لك كذا من كذاك ونعطيك تريحه ونعاود ندخل ونعاود نخرج، ما يسالش. انا شو عملت؟ علاش؟ خربي لحمه في الحبس. يعني هذه انسانه وصلت بها الدناءة تحكي هكا، الأربعة راهم حلينه، وصلت بها الدنيئة تحكي هكا، يعني هي لا خايفة لا من قانون لا من قضاء، ما عندهاش limite، ما عندهاش حد، ما عندهاش حتى حد يحكم فيها. وصلت تعديت على بنتي بالطريقة هذيك، بالطريقة الوحشية هذيك. والله صغار تعاركتوا، راد ربي ضربتني بكف، رجعت لك الكف، stop. راد ربي ضربتها، ها وراد ربي ضربتها، bien que ما تضربهاش، ما عندكش الحق، ما عندكش الحق. ضربتها تحت داخل، ça y est stop. واللي زاد قهرني واللي زاد شواني واللي زاد جمرني من داخل، الناس الكل تتفرج، بنتي مرمية في القاعه. كان شفت في الفيديو فما شكون دعثر فيها وفحجها. يعني انسان، انت قطوسه كي تراها في الشارع مطيشه تحفظها وتحطها بعيد باش ما تكملش تعفسها الكراهب. انا بنتي عفستها ساقين الكل، يغزروا لها كيفاش قاعدة تتصور. ومن بعد ولات تتصور توصلني من des comptes anonymes ونانانا وهاو تاخذ لها حقها وهاو شنو وهاو شنو. اما في الوقت هذاك ما فما حتى حد حز عليها. تصور انت بنتي تصارع فيهم داخت، راهي المرة الاولى غابت على الوعي carrément. جاي ولد عمها يعطيه الصحة، ولد عمها عيطولو يجري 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 يا بالحسن، راهو ريتاج قتلوها بالضرب. جاي يجري هو ولد حومته، فهمت؟ جاي حزها المشكلة وكل شيء، وكي شافوه خافوا. الطفلة فاقت، بنتي فيقوها دوبليش هكا شوية، تصيح وتعيط، تقول لهم ما نعرفش الدار. يقولوا لها ويني داركم؟ تقول لهم ما نعرفش الدار، ما نعرفهاش، ما ندريش. شادة راسها وتقول اي، تعيط تعيط، شبيني لابسه هكا؟ وينو شعري؟ هو شعرها كان طويل، فهمت؟ وينو شعري؟ الطفلة بالحق كلمتني انا جارتي البارح، حكيت معايا وحكيت لي ال détail نتاع ال détail، خاطر العباد الكل يعني قلت لك كل شيء bouche à oreille، فهمت؟ حكيت لي، قلت لها كان تعمل مزية يعني تمشي تشهد معايا، فهمت؟ قالت لي مدام راني ما نجمش، نخاف يعني تذكرش اسمي، يعني رام قالت لي. خايفين العباد اليوم، حتى اللي ما حزوش. انت قلت لي بنتي عفسوها و même pas شكون حز ولا تدخل، خايفين. c'est normal، شاده سكينه، سامحني، وجايبه ال bombe à gaz في ايديها، c'est tout à fait normal. تو نوريك الفيديو بسيف جايه. قلت لك كان مش المراة هذيا، تعرف ايش عملت باش حزت بنتي؟ كركرتها من ساقيها، خاطر بنتي انا دايخه، كانت تجبد فيها من ساقيها، دارهم في الدوره، حطتها غاديكا وهي خالت عليه carrément باش تدخل فيها السكينه، فهمت؟ قلت لهم واحد فيكم يقرب راني انا يعني عندي شكون يخدم في الحاكم نكلمه توا يجي. واعطيها تليفونها، اعطيها، نحاولها التليفون، هما نحاولها تليفونها، فهمت؟ رجعت لها التليفون، فيقوها، وعاوها شويه، نظفوا لها حالتها والكل، خاطر هي ولات inconsciemment من الضرب هكاك. ما نحبش ندخل في l'intimité، inconsciemment ما شلقتش بروحها مسكينه بنيتي. الله يهلكهم، الله يشويهم، الله يدمرهم ان شاء الله كيف ما دمروها، دمروها ودمروني انا معاها. انا راني محطمه ومدمره اكثر منها. علاش؟ على خاطر انا في الوقت هذاك مانيش بحذاها، راني ميسالش، راني بركت عليها وراني كليتو انا الضرب. بالحق خلي يجي الضرب فيا انا، خلي تجي الشتيمة فيا انا، خلي يقتلونيش، المفيد راني حميتها تحتي. بالحق ما تتصورش قداش حاسه بالذنب، حاسه بذنب كبير، الله غالب. هذايا يعني في الدار وماكش باش تكون مرافقتها، خاطر تبارك الله في ال lycée تقرا. مريقله، تمشي في وقتها. اذا باش تقعد ساعة مع البنات تقول لي رانا في البيتزاريه اللي تحتك. نرمي لها ساعات الفلوس من هنا، راهو من البركون نرمي لها الفلوس، تمشي تاكل وترجع تقرا. نعرفها ما عندهاش الزيد. اذا باش تخرج راهو في ال week-end، بنهار لحد نقولها ما يسالش ولا نخرجوا الكلنا مع بعضنا، فهمت؟ يعني ما عندهاش حاجة catastrophique. الحادثة الكل صارت على التليفون، على braquage نتاع تليفون والا شنو؟ خلينا نفهموا. لا، باش نحكي لك الصراحه، هذه الطفلة كنت تعرفها كيف ما نقولوا نحن قليله، مش بقصدي فقيره، قليله كيفنا هكا، محليها، نظيفه، عفيفة والكل. ديما نقولها انا صاحب البنات اللي يزيدوك حاجه، اللي يعملوا لك حاجة في حياتك. اللي البنية هذه محلاها، كي جابتها لي محلاش الا منها، من غير ما نسمي اسمها، déjà هي معاهم، من غير ما نسمي اسمها. تعرفت عليها وكل شيء. صارت لها ظروف، هي مسكينه فقدت امها والكل، رفنا عليها الناس الكل وكل شيء. قعدت اصحاب هي وياها بالكدا بالكدا. انت كي تشوفها الطفلة ما شاء الله عليها، تبارك الله عليها، زين وعين وخلق واخلاق. هيا سيدي، هيا سيدي، جابتها لي، تعرفت عليها، يمشيو ويجيو، يمشيو مع بعضهم ويجيو وكل. قعدت اصحاب هي وياها، عندهم الفيسبوك متاع بعضهم، مرة هذيك تحل من عندها، مرة هذيك تحل من عندها. مثلا تجي بحذاها حتى في الدار، تمشي بحذاها، صاحبيت يعني. حبيبات، ما عندهمش حتى مشكلة مع بعضهم. جاتني نهار من نهارات ريتاج، قالت لي انا راني شلقت بها تعمل في حاجات ça va pas، وراتني les messages. قلت لها انا احسب روحك ما ريت حتى شيء وما سمعت بحتى شيء وما شفت حتى شيء و ça y est وفاء، ça s'arrête là، ça s'arrête là. قعدت هي وياها en contact، تنجمش تجبد روحها منها يعني carrément، قعدت تجبد في روحها بشوية بشويه. قعدت هي وياها en قلت لها زيد ابعد عليها. en contact خفيف، قعدوا مع بعضهم en contact خفيف. يا سيدي، هذه هي اللي عرفتها به البنات هذوما. قعدوا السلام السلام، لاباس لاباس. ديما انا ريتاج تقول لي بيها ولا عليها اي طفله ما يهمنيش فيها. ساعات تلقى ال fond يعلم به كان ربي. تقول لي نقول السلام السلام، لاباس لاباس، وما ما يهمنيش في حتى حد، ما على بالي بحتى حد اصلا. انا نمشي باللي في مخي، ما نمشيش بمخ العباد. على روحها، تروح على، ما عنديش حتى غاية اخرى. ما عنديش حتى غاية اخرى، voilà. تعرفت به البنات هذوما على طريق X هذيا، حبوا يدخلوها في domaine ça va pas كيف ما دخلوا X، فهمت؟ ولات ميساجات بيناتهم هاو مانيش شنو، مخدرات، مخل بالحياء. مخل بالحياء، voilà، مع حاجات مخله بالحياء، فهمت؟ ريتاج جبدت روحها الحقيقه، قالت لي مانيش متاع الشيء هذايا، وكل واحد ربي معاه، اللي عنده حاجة باش يعملها، كيف ما نقولوا نحن، اللي عنده شهوة يديرها في عشاه. شدوها عليها نقطة كحله X هذيا. حاولت يعني ريتاج تبعدها، تقولها فك عليك، اخطاك وكل شيء. فاقوا بها البنات هذوما، تجبد فيها ليها، صارت العداوة من وقتها، ولاو حاطين ريتاج فوق خشمهم. على هذاك شدوا لها بونتو، مشاو نحاولها تليفونها، bien que تليفونها عادي، يعني تليفونها Realme اكثر من العادي، وعملوا لها هالمشكلة هذيا. صارت مشاكل قبل، مشيت حكيت، نبهت. بعدوا عليها كذا. بالتليفون، ابعدوا عليها والكل، كل فين نحب نقابلهم الحقيقة ما يجيوش. وفات الحكايه، ça s'arrête là، ça s'arrête là. المرة هذه الحقيقة تمداو، مشاو لها للل lycée وتمداو فوق الحد. اكريت الفيديو عبارة فيلم رعب، انت ما تنجمش توريه للطفل عمره 15، فهمت؟ ما تنجمش توريه carrément لطفل عمره 15. هذه هي المشكله، علاش وشنو اللي صار وشنو اللي العنف اليوم اللي ريناه في الفيديو من طرف أربعة بنات، يعني أعمارهم normalement ما بين 16 و 21 سنة حسب ما قالوا. اليوم يعني 16. اليوم نحكيو على عنف مسلط من قبل بنات حاملة اليوم للسلاح، حاملة سلاح أبيض، حاملة bombe à gaz كما كنت تحكي أنت. رانا نحكيو على بنات رانا. ولد خويا تضرب بالسلاح الابيض اللي عندهم من هنا لهنا، فهمت؟ وبعثت له message: اش قولك انا جيتك لحومتك وفعلت لك وقديت لك وعملت لك، اش قولك في البنية اللي كليتها؟ يعني شوف انت قمة الدناءة وقمة البشاعه وين وصلت. يفتخر، يعني يفتخر. وحلوا بها live، شوفونا رونا ولا، واي وحده تستحق تعزيز تجيني، يعني اي وحده تستحق باش تمشي تدريب. تجيني، فهمت؟ يعني bien que هي ما فماش مشكله، المشكلة ما فماش. انتم عباد عندكم عيشتكم، ريتاج عندها عيشتها، انتم لا حبيتوا تعيشوا عيشه ريتاج، وريتاج ما حبتش تعيش عيشتكم. كل انسان وحده. à part هذاك، انت ايش موصلك تمشي قدام مؤسسة عموميه يقراو فيها؟ تصير الجريمة هذه قدام معهد ثانوي في سيدي حسين السيجومي. اي، صارت جريمة قدام المعهد في سيدي حسين السيجومي. ما خافوش لا من ربي، لا من عباده، لا من القضاء، لا من الحكومه، لا من الحاكم، لا من الوالدين، ما خافوا من حتى شيء. هذي عباد ما عندهمش limites، ما عندهمش حد، ما عندهمش شكون يحكم فيهم. بالحق يعني الحاجة اللي صارت ما نتمناهيش للعدو، ما نتمناهيش للكافر. الله لا يشوي ام في كبدتها، والله لا يشوي وخيه في وخيتها، والله لا يشوي حد في حد عزيز عليه، والله لا يوصل انسان باش يوصل يحس اللي انا حسيته. خاطر قد ما نحكي وقد ما نقول نبعد معاك الابعد الحدود، حتى لو كان بنتي غالطه يجي الاعتداء بالطريقة هذيك. bien اللي ريناه المسلط هذاك ما يجيش. bien que انا بنتي، راني حكيت لك الحكاية de A jusqu'à Z، راهي ماهيش غالطه. واضح. به نرجع للحكايه شويه. اليوم انت تحكيت لنا تفاصيل الحكاية اللي اول مرة نسمعوها déjà من عندك انت الوالدة نتاع ريتاج. اليوم نحكيو على مجموعة نتاع بغاء سري، تحب تدخل بنتك ريتاج للمجموعة هذه، لكنها ما حبتش تمشي معاهم، ولات بونتوات، ولات مشاكل. اليوم نحكيو على جريمة منظمة في البغاء السري هذيا، في الحاجات اللا اخلاقية اللي قاعدة تمارس على بناتنا اليوم، على يعني فتاة à l'âge de 16، يعني نحكيو على بنيه 16 سنة صغيره. قضية هذه في حد ذاتها. اي، هذه قضيه. على فكرة ريتاج عمرها 18، اما البنات هذوما باش نصحح لك، واحدة. 21، واحدة 18، وزوز 16 سنه، فهمت؟ زوز 16، يعني ما يسالش حتى 21، عباد في عمر الورود، normalement راهي تقرا، راهي تجري على مستقبلها. حتى لو هي مظلومة من ناحية الوالدين ولا من اي ناحيه، راهي تجري على مستقبلها، راهي وصلوش نعملوا. راهي ثانية ركبتها. فما des limites، راه باش تخرج باش شباب شباب ما توصلش البغاء السري، هذه تولي حتى متاجره بالبشر، راه قضيه، راه. هذه قضية وسط، يعني ريتاج اللي تضربت déjà قضيه، وسط القضيه، وسط قضية ريتاج فما قضية اخرى اللي هما يحثوا فيها على فعل الفاحشة بلغه اوضح، فهمت؟ هذايا هو اللي صار وهذايا هو اللي خلاهم يتشمتوا فيها. وراو عندي des vocaux من قبل ويعملوا لها في des vidéos en flou، ليه عملوا لها des vidéos en flou، وعندي انا ال vidéo réel وال vidéo en flou. يعني فما بنيه مسكينه، entre parenthèses، خليني نحل عينين الناس الكل، استدرجوها تصور، يلقنوا فيها شنو تعمل وهي تعمل، هما يصوروا فيها. صدقني تنوريهولك entre nous بعد الفيديو. يعني شيء يوجع القلب على الطفله، طفله مسكينه، صدقني شيء يوجع القلب. انا كي غزرت هكاكا راهو عايشه في cauchemar، عايشه في حاله نفسية مريعه، وليت خايفة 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 في داري. خايفه. يعني شباب في عمر الزهور هكاك يستدرجوا فيهم. جاتني فايقه وما مشيتش. لو ما جاتش فايقه ولو غسلوا لها مخها هما اكثر من هكاكا وهزوها، شنو اللي كان يصير؟ تي ما يجي يعملوا باش يعملوا فيهم، في الاخر يقتلوها ويطيشوها في بير ولا à savoir وين، فهمت؟ يعني من العنف المسلط هذاك اللي شفناه، قمة الشماتة، قمة العنف، قمة الضرب اللي قاعدين نشوفوا فيهم في الفيديوهات، تطلع الحكاية حكاية أخرى يعني ومتاهات أخرى، ويحبوا يدخلوا لك بنتك في domaine ات أخرين، domaine البغاء السري هذايا، ودخلوا حتى قبلها بنات واستدرجوهم، وبرشا، يعني عصابة كاملة منظمة. عصابة. واللي ما يمشيش معاهم يوليوا يعتديوا عليه بالعنف. عندهم المصور وعندهم اللي يضرب يطيح، والاخرين يكملوا المهمه. وش يعملوا من بعد؟ باش يعملوا جو هكايا ويتفرهدوا والكل، يشدوا العبد هذاك يقشتلوه وتهبط، يعني non plus ضربتها زاد هبطت. وش قولكم؟ ويسالوا فيها، يعني عاملين groupe، شكون ريتاج؟ كان جاو يعرفوها شكون اللي ضربت. امن لهنا شنو قال؟ بالحق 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 شكر كبير. توش قبل انت كي صارت الحكاية هذه ما شكيتش، ما مشيتش هكاك عملت التزام، حاجه، ما وصلش؟ لا لا لا، حقيقة ما وصلش بيا العنف يعني ما وصلش العنف للبلاصه اللي باش تخليني نمشي نشكي. عركة صارت، نقول انا عركة طبيب ليا، فهمت؟ عركة صارت وفيناها ça s'arrête là. ديما نقول ما نحبش نمهمشها، نحبها تقرا وفما but توصل له. الامنيين اخذوا يعني القرارات نتاعهم؟ الامنيين، اجا نقول لك، ريت غدوه مشينا احنا، déjà من اللي شافوها قالوا لها انت اللي قاعدة تتضرب في الفيديو، كلهم خرجوا يحملوا ويبوسوا، احنا ناخذوا لك حقك. تعرف في ظرف اقل من وجيز، انا بيدي قعدت باهته بالحق، ومش حاجة جديدة علينا هذايا، راهو مش حاجة جديدة علينا. الحقيقة نحمد ربي اللي احنا في تونس واللي احنا في بلاد القانون، والحق يعلى ولا يعلى عليه. الحقيقة قانوننا احنا يعلى ولا يعلى عليه، بنت فلانه ولا ماكش بنت فلتانه، قانون قانون بالحق. خرجوا معاها بالوقت tout de suite، زوز كراهب هزوها، لوجوا على البنيات جابوهم. قلت لك في ظرف اقل من وجيز، وقالها اليوم ما نخليوش حتى ثغره، فهمت؟ وتعاطفوا معاها وهزوا لها moral ها ورجعوا لها قيمتها، رجعوا لها كرامتها، ردوا لها اعتبارها، فهمت؟ غاديكا بالحق شكر كبير شكر كبير شكر كبير شكر كبير للامن نتاعنا، المنطقه، اي المنطقة نتاعنا بالجياره، فهمت؟ الشرطة العدليه بالجياره، شكر كبير لهم نوجه لهم من بلاصتي هذيا عن طريقكم انتم، شكر كبير برشا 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 لهم هما والامنيين الكل. البارح زاده في المحكمة الناس الكل حدهم عليها. نوجه زاده شكر كبير لمواقع التواصل الاجتماعي الكل. اللي وقفوا معاها واللي هبطوا لها، وفما مواقع يعني هبطت حقائق انا déjà ما في باليش بها وما ريتهاش، فهمت؟ نشكرهم شكر كبير. الباجات الكل تعاطفت مع بنتي. نشكر الناس اللي سالوني عليها واللي كتبوا des commentaires باهين. نشكر les radios اللي كلموني، نشكر العباد اللي جاتني وسالتني. انتم زاده نشكركم اللي قاعدين توصلوا لي في صوتي. جاوني البارح زاده كيف كيف وصلوا لي صوتي، زاده شكر كبير ليهم، وشكر كبير للعائلة وللناس وللاحباب وللاصحاب. والحمد لله احنا يعني في بلاد قانون، بلاد فيها الامن، بلاد فيها الامان، الحمد لله. ان شاء الله حقها تاخذ. ان شاء الله يا ربي. في اقرب يا ربي ان شاء الله بنتي تاخذ حقها. ترد اعتبارها والاعتداء هذاك. خاطر هي في حاله نفسية مزريه. احوالها؟ باش نسالك على ريتاج، حالتها النفسيه، خاطر مش سهلة الحكاية اللي تعدت بها. لا، هي راهي حالتها، شوف، الحالة البدنية والجسدية نتاعها déjà في بالي بيه هذاك وباش نتبعوا. شوية هي كالوجيع راسها. تدوخ. ما زالت موجوعه، ما زالت تدوخ. راسها surtout تدوخ، تدوخ carrément، تغيب على الوعي، فهمت؟ تكون واقفة بحذاك تف تيح تدوخ. طالبين عليها déjà scanner وباش نشوفوا من سكانير نتحولوا l'IRM، يعني مانيش باش نخليها باذن الله. حالتها النفسانيه ياسر تعبه، ما نعرفش كيفاش باش ترجع تقرا في وسط الضجة هذيك الكل، ما نعرفش كيفاش باش ترجع تقرا. اني واقفة معاها، نهز لها في ال moral، العباد الكل يهزوا لها في ال moral. ان شاء الله نفسانيا ترتاح، خاطر هي عندها des séances يعني من سبيطار يعني شارنيكول. تعالج يعني عند طبيب نفسي. نفساني، عاطينها des rendez-vous et des rendez-vous باش تبشرها شخصيا زاده. يعطيها الصحة ونوجه لها شكر كبير على خاطرها هي روحت لدارها في المرسى وعاودت رجعت من المرسى جابت ولدها على خاطر بنتي، على خاطر ريتاج. كي شافت الفيديو قعدت bouche bée، قالت لي هذيك هي نفسها، خاطر هي كملت وقتها الخدمة واحنا كلمناها يعني en urgence، فهمت؟ الاعوان اللي غاديك اللي يخدموا زاده في السبيطار يعطيهم الف صحه، قاموا معاها بالواجب، وقفوا معاها، تعاطفوا معاها، عملوا كيف ما نقولوا نحن le plus على خاطرها، فهمت؟ الحمد لله ربي طيحنا في ولاد وبنات الحلال اللي خافوا ربي. نطلب من القضاء باش ياخذ لها حقها، ونطلب من القضاء باش يشوف حل لهالعباد المسيبه هذيا، باش كيف ما ظلمت بنتي ما نحبش حتى طفله اخرى وحتى ام تتوجع. نسمعوا بحاجات كيما هكاك في سيدي حسين السيجومي. ديما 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 يصيروا ديما. والله اجا نقول لك ما نقولش في سيدي حسين، اما partout تصير. وفي سيدي حسين هكريت يعني صاروا برشا حاجات régulièrement اللي خلاوها سيدي حسين يعني معروفة بالحاجات هذيا، فهمت؟ مش اول مرة تصير الحقيقة قدام معهد حي بوقت 2، يعني فما واحد وصل قتلوه هك زايدة هك نفس الحكايه، مات carrément، الله يرحمه وينعمه ويصبر ميمته. هذا هو اللي صار. ان شاء الله يقف معاها القانون، bien que وقف معاها ومازال واقف معاها، ان شاء الله تاخذ حقها وان شاء الله نمنعوا هالتسيب هذا، وان شاء الله نشوفوا حل المهزلة هذه، ما عادش يعني يكون فما تسيب ونعيشوا في امن وامان. صغيرات ماشيين يقراو في عمر الورود، يمشيو يقراو، ما يتشتتوش، ما يتبعوش الحاجات الخايبة هذه. رانا بلادنا نستناو منها في الطبيبه، نستناو منها في القاضيه، نستناو منها يعني في حاجات نحكيو عليها. محلاها محلاكم كي تجيو تسالوني بنتي ولات قاضيه ولا بنتي يعني ولات حاجة هكا مميزه، مش انسان يعني دناءه هذه تتسمى، يعني بنيه كيف كيفها توصل تضربها بالطريقة هذيك العنفيه والوحشيه، ماهوش باهي لا للبنيه ولا للطفل. نحن عباد توانسة في بعضنا وديننا الاسلام، نرحموا بعضنا ونقفوا مع بعضنا، مش نقفوا ضد بعضنا. تصور انت فتاة دايخه carrément وانت تزيد تضرب وتضرب وتضرب، هي ça y est، هي déjà ça y est عبارة ميته وانت تزيد، فهمت؟ يعني ما فماش اكثر من هكا. شكرا ليك مدام هدى، انت والده ريتاج، جيناك اليوم لسيدي حسين سيجومي باش نرجعوا على حادثه العنف اللي صارت المسلطه على بنتك. ان شاء الله ربي يفرج عليها وان شاء الله القضاء ياخذ لها حقها في اقرب وقت. شكرا. ان شاء الله، عايشك، مشكوره.